همومنا وهمومنا وشاهدنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ به علينا النعم ودفع به عنا النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وفي عرصات القيامة من الناجين وفي نصب الصراط من الفائزين وعند الحساب من الجائزين. اللهم أدخلنا به جنات النعيم اللهم أدخلنا به جنات النعيم وادفع به عنا النار يا رب العالمين. اللهم إن نبيك صلى الله عليه وسلم قد نبأنا وأخبرنا أنه من سألك من عبادك الجنة ثلاث فإنك تعطيه ما استناده. اللهم إنا نسألك الجنة يا رب نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ومن عذاب النار ومن سخط النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. إنا وإنا ضيوف وإنا أحبابك وإنا أحبابك والحبيب لا يعذب حبيبا والحبيب لا يعذب حبيبا يا حبيب القلوب يا حبيب القلوب ويا علام الغيوب ويا سميع الدعاء إنا ببابك لائدون بجناب واقفون على إنا آثمون وإنا مذنبون وإنا عاصون ولكن أنت الكريم أنت الحليم
ذنبنا ويعتق رقابنا رب غفور رب شكور رب حليم لا يعاجل بالعقوبة ويغفر الذنوب ويستر العيون فرج الكروب أزل الهموم اقبل تائبنا اهد أولادنا نجح أولادنا رب لنا أولادنا اللهم واغبط على قلوبهم نسألك لهم حفظ النبيين وفهم المرسلين اللهم اجعله عدة صالحة للإسلام والمسلمين ولمصر وللمصريين اللهم اشف مرضانا